هذاك لو كان plein air. Répondez لي. اسمع، كان plein air يولي يقول لي نقص، اقسم بالله كما يقول لي. ولا لا ماما حسينا وحنا الله تايبين، والزين الزين ما نفوت وخا ونموت بالحبيب، وتكون السلسلانية ويكون رصانها جديد، دقوا الخلالة خراس كبر ومبلة و100 ريالة، باش نكفي حسان ماما هكا ماما. مولاي ابراهيم صاحب الفوضى راه يقضي حوايجي بالقول والفعالة، دقوا الخلالة خراس كبر ومبلة و100 ريالة، باش نكفي حسان ماما. قولها يا بيه. ايوه صح. لا ماما إلا عصينا وحنا الله تايبين، الزين الزين ما نفوت وخا ونموت بالحديد، وتكون السلسلانية ويكون رصانها جديد، دقوا الخلالة خلاص كبر ومبلة و100 ريالة، باش نكافي حسان ماما هكا ماما عطي الماما، هكا ماما عطي الماما، هكا ماما عطي الماما. ولا إبراهيم صاحب الفوضى راه يقضي حوايجي بالقول والفعالة، دقوا الخلالة خلاص كبر ومبلة و100 ريالة، باش نكفي حسان ماما هكا ماما عطي الماما، هكا ماما عطي الماما، هكا ماما. ماهوش يريبوندي شويه، ما كانش هكا هذا اللي جانا ندخل بالله. يعني مش هكا نخدم نخدم ماشي tempo، خليها مليح مازال ما خلصت الاغنية شوية. دير قصيدة ومن بعد عطيني ليا باش ندخل. لا لا خليني اغنياتي خليها. خبز السرغينة ما ناكل فيه مندوق ويخلي مولاتو، بالتحليمة اللي عشناتو على شان حبوبي، شهاد العمل اللي عملتي بيا كترت عجوبي، باش نكافي حسان ماما هكا ماما عطي الماما هكا. اي خبز السرغينة ما ناكل فيه مندوق ويخلي مولاتو، شهاد العمل اللي عملتي فيا دك الخلالة، خلاص كبر ومبلة و100 ريالة. تعرف شتاو يما هو علما، تعرف شتاو يما هو علما، يوسطنا لما راح وخلا، يوسطنا لما راح وخلا، تعرف شتاو يما هو علما، تعرف شتاو يما هو علما، في وسط البحر يما راح وخلا، في وسط البحر يما راح وخلا. ما تقولوا إلى الله الله.